أهلا وسهلا فيكم. اليوم راح أحضر معاكم أحد أنواع المقبلات الشهية وهي فتة الباذنجان اللي ممكن تتحضر مكوناتها مسبقا ويتم تجهيزها قبل التقديم مباشرة. مكونات فتة الباذنجان: حبتين باذنجان مقطعة مكعبات، 3 أرغفة متوسطة من الخبز مقطعة إلى مربعات، كوب ونص زبادي أي ما يعادل 300 جرام، ملعقتين كبار طحينة، ملعقة كبيرة من عصير الليمون، ملعقة صغيرة ثوم مهروس، ملعقة كبيرة من دبس الرمان، فلفل وملح حسب الرغبة. وللتزيين وإضافة النكهة بقدونس مفروم ولوز مقلي. الخطوة الأولى بنقلي الخبز حتى يصبح لونه ذهبي ومقرمش، وبعدين بنقلي الباذنجان. من الممكن استبدال عملية القلي بشوي الباذنجان في الفرن أو قليه في الإير فراير. لتحضير الدريسنج أول شي بنضيف الكوب ونص من الزبادي، وبعدين بدنا نحط الملعقتين الكبار من الطحينة، ملعقة عصير الليمون الكبيرة الحجم، الثوم والملح والفلفل حسب الرغبة، وبنمزجها معا حتى تتجانس كلها مع بعض. زي ما شايفين هيك الدريسنج صار جاهز. مكوناتنا الآن جاهزة، ويفضل إنه يتم جمع المكونات في طبق التقديم قبل ما تتقدم مباشرة. نوضع الخبز المقلي في طبق التقديم، وبعدين بنضيف عليه الباذنجان، بنقلبهم مع بعض، بنرش دبس الرمان بشكل خيوط متفرقة، وبعدين بنضيف الدريسنج اللي حضرناه على سطح الخبز المقلي والباذنجان، وبنفرده عشان يكون كمان شكله مرتب. من الخطوات المهمة إنه نضيف البقدونس لإضافة النكهة وللتزيين مع اللوز المقلي. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة إنها راح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. صحة وهنا.